غنحاولو نكرييو واحد ليكزارسيس جديد، غنديرو كلاس جديده اكزو 2. هاد لا كلاس هادي حتى هي غن اكزيكوتيوها. دونك شنو غيكون فيها؟ لا فونكسيون برينسيبال مين. غنكليك على فينيش. دونك دابا عندي جوج ديال دي كلاس، شنو فيهم؟ فيهم المين. هادي في نفس البروجي جوج ديال لي كلاس، عندنا المين في اكزو 2 وعندنا المين في اكزو 1. هنا عندنا المين وهنا عندنا المين. هنا غنكتب هي شي سيستم سيسو هكا، نقول له صال، غنافيشي صالو نيكزيكوتي. عطاني صالو. علاش؟ لان الا كانوا عندي المين في بزاف ديال لي كلاس تي اكزيكوتي المين ديال لا كلاس لي اوفيرت لي مفتوحه. اجي نشوف انا نفتح هادي ون اكزيكوتي. شنو عطاني؟ عطاني المين ديال هادي. دونك الا كانت عندي المين في البروجي كاينه في بزاف ديال لي كلاس تي اكزيكوتي المين ديال من ديال لا كلاس اللي مفتوحه. فهاد ليكزارسيس هذا غنحاولو نديرو دي مانيبيولاسيون ديال لي شين د كاركتير. ملي تنقولو شين د كاركتير هو تسلسل ديال الكاركتير، تسلسل سويت. واخا شنو هما هاد لي كاركتير؟ اي كاركتير، ملي كنقولو اي كاركتير خصو يكون كاركتير نورمال، ماشي كاركتير لي كاركتير سبيسيو. ملي تنقول كاركتير سبيسيو كونترول الت لي كاركتير اللي كيديكلونشيو ايفينمون سوبريمي. دونك هنا اي كاركتير كلاسيك ولا عادي، تسعود اي كوميرسيال اروباس واحد بي اللي حرف مينيسكول ماجيسكول كلشي هادو كاملين دي كاركتير. ولكن ملي تنقول سوبريمي ولا ملي تنقول الت هذا راه ماشي كاركتير نورمال. لي كاركتير نورمال ما داخلينش، لي كاركتير نورمال ما داخلينش في التسلسل ديال لي كاركتير. يعني ما يمكنليش ندير سلسله ديال لي كاركتير كتكون حروف وموراها كاينه فيها الت، ما كايناش الت. يعني خصهم يكونوا دي كاركتير نورمال. بمعنى دونك هنا خصنا ملي كنقول انا باغي شين دو كاركتير يعني خصني شي بلاصه فين انني نحط اون شين دو كاركتير. ملي كنقولوا واحد البلاصه فين نحطو يعني الميموار. دونك خاصني تيب كي ريبريزونت اللي كيمثلنا لي شين دو كاركتير هنا في جافا هو تيب سترينغ. دونك غنقول له سترينغ اس ولا نسميه سي اش، هذه هي السميه ديال الفاريابل. ايكال غنكتب سالو عالي، سالو عالي هكا. دونك قلت له سالو عالي اي ابخي string ch ايكال سالو عالي. دونك هذا ch راها نشان، يعني هنا هنا سالو عالي نقدر نكتب موراها ارقام، ما كاينش مشكل ندير لي سامبول كلشي خدام. مي ما كايناش شي حاجه سميتها الت. انا كليكيت على الت مي ما كايناش الت ما كتحطش في شين كاركتير، هي كاركتير سبيسيو ما كناش. دونك هادي كتمثل تسلسل ديال لي كاركتير. هذاك التسلسل يقدر يكون هو عباره على حروف مع ارقام مع دي سامبول كيما بغينا. دونك هنا غنديرلو سيسو كوا، غنقول له افيشي ديك لاشين ياك سيسو. باش نافيشي شنو كندير؟ سيسو مينيسكول هكا ونقول له سي اش. غنكزيكوتيو ونشوفو واش غتافيش لنا هنا ديال لونغوجيسترومون. دوك هو عطاني لاشين ديالي. غنديكلاري نوتر شين كاركتير ونقول له سترينغ هكا سي اش 1 نسميها. خصني ملي نديكلاري خصني وحده اخرى، ميمكنليش نديكلاري شي وحده اللي ديجا ديكلاري. دونك غنقول له كتساوي بونجور. هي دونك سي اش 1 كتساوي بونجور. انا الهدف ديالي بغيت ان هاد سي اش انا بونجور عندي واحد شين دوك واحده اخرى سترينغ. غنكتب هنا سي اش 2 ايكال محمد بوان فيرغول. دونك عندنا بونجور عندنا محمد. دونك غنقول له دابا سترينغ غنديكلاري اون شين كاركتير اخرى نسميها سي اش 3. نقول له شنو كتساوي؟ كتساوي سي اش 1 زائد
سي اش 2 يعني سي اش 3 شنو يكون فيها بونجور حدا محمد اجي نديرو سي اش 2 بوان فيرغول. دونك دابا قلت له سي اش 1 كتساوي بونجور سي اش 2 كتساوي محمد. غنمشي ندير سيسو باش نافيشي هكا غنقول له سي اش 3 افيشي سي اش 3 ونيكزيكوتي. اوكي دونك شنو قال لي بونجور محمد. انا بغيت ما بين هاد لي دو مو تكون عندي اسباس دونك غنزيد هنا بلس هاهي غنقول له كونكاتيني زيد بيناتهم اسباس. دونك هنا بلس بلس هو اوبيراتور دو كونكاتيناسيون ما بين دو شين بغيت انا نجمع دو شين ندير بيناتهم هي بلس. دونك شنو غيكون عندي بونجور حداها اسباس حداها محمد اكزيكوتي. هاي باش نديكلاغي دي شين د كاركتير حتى هي ممكن نديرلو سترينغ هكا نقول له اس 1 كتساوي سالو نديكلاغيهم نينيسياليزيها مباشرة اس 2 كتساوي علي فيرغول اس 3 هكا ممكن نديكلاغيها بهاد الطريقة هادي وغتبقى خدامة. دونك هاد الوارنين بمعنى انها مازال ما خدمنا اس 1 و اس 2 و 3 كيقولك ديكلاغيتيها وما خدمتيهاش ولا ما كنتيش غتخدمها من الافضل تزولها باش ما تبقاش موكيبيا بلاصه في الميموار ياك. دونك غنقول له دابا اس 3 كتساوي اس 1 بلس اسباس بلس اس 2 بإمكاننا نجمعوهم في لين واحد. دونك انا غنقول له سيسو اس 3 ها هي اكزيكوت. دونك قال لي سالو علي. ابخي انا عندي شان سميتها اس 2 فيها علي غنشوفو الا درت له اس 2 بوين عطاني واحد العدد ديال لي فونكسيون نقد نخدمهم واحد العدد ديال لي ميثود نقد نخدمهم ممكن نخدم بزاف ديال لي ميثود هنا. علاش اس 2 بوين دابا هاد سترينغ لكن ماشي باس مينيسكول هاد سترينغ راها باس ماجيسكول بمعنى ان هاد اس 1 راه ماشي تيب عادي راه اس 1 راه اوبجي. ملي تيكون هذا دو تيب شي هادي باس ماجيسكول كتعني هادي كلاس. ملي كيكون هذا دو تيب كلاس كنسميوه اوبجي هذا دو تيب كلاس كنسميوه اوبجي. الا كان هذا دو تيب بريميتيف عادي كنسميه فاريابل. بمعنى الا مشيت انا درت هكا انت ا فاريابل علاش لانه دو تيب بريميتيف. فهاد المرحله نقد نفرق ما بين فاريابل و اوبجي غير بالحرف الاول. الا كان الحرف الاول ماجيسكول نعرف هادي كلاس الا كان هذا كلاس كتعني ان هذا اوبجي. ولكن انت هذا مينيسكول كتعني ان هذا فاريابل يعني اس 1 اوبجي. ملي تيكون عندي اوبجي ممكن ندير السميه ديال لوبجي بوين ونستافد من واحد العدد ديال لي فونكسيون كيتريطيو ديك لوبجي. ولكن الا كان هذا اوبجي وباش يكون هذا اوبجي خصو يكون دو تيب كلاس. وباش نفرقوا في هذه المرحله ما بين كلاس ما بين اوبجي و فاريابل ننتبه ملي عندي الا درت له فلوت هكا فلوت بي ها هي كتساوي 9 دابا بي شنو هي فاريابل. علاش لان هاد فلوت باف مينيسكول سوبوزون مشيت درت له هكا فلوت باف ماجيسكول هذا التيب كاين غنقول له في كتساوي 19 بوان فيرغول. علاش عطاني هادي غنشوفو هنايا ها كانت كونفيرت فروم انتو فلوت بالنسبه ليلو اونتي هدا دوبل. دونك دابا هاد في شنو واقع له هاد في اوبجي. علاش لانه دو تيب كلاس لان هاد فلوت راه باف ماجيسكول و بي فاريابل. علاش لانه دو تيب بريميتيف ولا دو تيب كلاسيك داكشي علاش هذا فاريابل. هاد اف كانت ماجيسكول كان يكون هذا. دونك الفرق ما بين اوبجي و كلاس واضح فاهمين هادشي هذا. دونك هنا غنقول له اس 1 بوين غنقول له نشوفوا لا فونكسيون الاولى شار ات غنقول له هكا نقول له 0 لا فونكسيون شار ات ديجا بريديفيني هادي
الا قلت له اس ان بوان شارب ات زيرو بحال اللي كنقول له الكاركتير اللي في لا بوزيسيون زيرو. شكون هو الكاركتير اللي في لا بوزيسيون زيرو؟ هو اس، لان هذه لا بوزيسيون زيرو، هذه لا بوزيسيون ان جوج، حنا ماشيين كنبداو هنا ابارتير من زيرو. دونك شكون هو الكاركتير اللي في لا بوزيسيون زيرو؟ هو اس. غنمشي نافيشيه، غنقول له واخا غنمشي ندير هاد الكاركتير، هاد لا فونكسيون كتعطيني الكاركتير اللي في لا بوزيسيون زيرو. دونك هنا غنقول له سيسو هكا، غنقول له لا ما نقولوش، غنقول له شي كاركتير، غنديكلاري تشار سي ايكال. دونك الكاركتير اللي في لا بوزيسيون زيرو فين افيكتيتو؟ هادي افيكتاسيون، يعني هادشي اللي كاين هنا لا فالور ديال هادي فين غتستوكا في سي. يعني شنو غيتستوكا في سي؟ غتستوكا اس. غنمشي نديرلو سيسو كاركتير ايكال وحداها سي، يعني فونكسيون تشارات كتعطيها لانديس ديال الكاركتير اللي بغيتي. هي عطاتنا اس، عطاتها زيرو عطاتني اس، نعطيها واحد شوفوا شنو تعطيني، غتعطيني ا، هي عطاتني ا لان هو اللي في لابوزيسيون واحد في اس ان. غتعطيني عطيتها زيرو واحد جوج ثلاثة ربعة، نعطيها ربعة. هاي شوفوا شنو تعطينا. اوكي عطاتني تي لانه التي هي اللي في لابوزيسيون 4، يعني تشارات فونكسيون بريديفيني كتعطيني الكاركتير اللي في لابوزيسيون دوني، انا نعطيها الكاركتير وهي تعطيني لا فالور ديالها، لانديس ديال الكاركتير وهي تعطيني الكاركتير. غنحاول ندير دابا اس ان بوان، غنحاول ندير دابا اس ان بوان. عندي فونكسيون هنا، فونكسيون شنو سميتها؟ نخدمو واحد لا فونكسيون index of، index of يعني شنو كدير هاد لا فونكسيون؟ انا نعطيها الكاركتير وهي تعطيني لا بوزيسيون ديالو. بحال دابا عطيتها شنو هي لا بوزيسيون ديال ال، واخا شنو هي لا بوزيسيون ديال ال؟ لا بوزيسيون ديال ال شحال هي؟ زيرو واحد جوج، هي جوج. غنقول له لا بوزيسيون زيرو واحد جوج هادو اونتي، غنقول له هاديك لا بوزيسيون غنقول له انت بوز كتساوي اس ان بوان اندكس اوف ال. شنو هي لا بوزيسيون ديال ال في اس ان؟ شنو هي لا بوزيسيون ديال ال في اس ان؟ هي لا بوزيسيون جوج. غنمشي نافيشيها باش نشوف شنو هي الريزولتا. سيسو هكا ونقول له pose égale concaténé avec L. حيت لا بوزيسيون حطيناها فاريابل سميتو pose. اكزيكوتي شحال عطاني؟ جوج، حيت L في لا بوزيسيون 2. غنقول له لا بوزيسيون دابا ديال من؟ ديال U. اكزيكوتي شحال هي؟ 3. سوبوزون غنمشي نديرلو هنا S2. S2 شكون هي؟ غنمشي نخدم بهاد لاشين سي اش ان. سي اش ان فيها بونجور، هنا حنا نديرلو هكا سي اش ان. سي اش ان غنقول له اندكس اوف جور، لا بوزيسيون ديال ما عطاتوش حرف، عطاتو كلمه. لا بوزيسيون ديال جور، لانديس ديال جور فين؟ في سي اش ان. شكون هي سي اش ان؟ هي بونجور. لا بوزيسيون ديال جور شحال؟ 3. علاش؟ لان بي 0 1 2 3 جي لا بوزيسيون 3. سوبوزون عطيتو شي حاجه ما كايناش اكس، اكس ما كايناش في بونجور، اكزيكوتي عطاني ناقص واحد. يعني لا عطيتو شي حاجه ما كايناش شنو كيعطيني؟ موازن. عطيتو شي حاجه كاينه كتعطيني لا بوزيسيون ديالها. دونك هنا غنديرلو غنشوف غنقول له عندنا عالي، غنقول له اس 2 بوان اس 2 بوان، غنقول له تو. شوف شنو كاين، كاينه تو لارو كيز، كاينه تو ابر كيز. غنقول له اس 2 تو ابر كيز. بغيت انا اس 2 ترجع ماجيسكول، ولكن هاد تو ابر كيز شنو كدير؟ ماشي كتحول لاشين، هي غنقول له هاك تو
ابركيز هاي كتوتوني هاد دو بوان هنا سترينغ يعني ان هاد لا فونكسيون كترجع شين كاركتر. شنو هي لاشين اللي غترجع لي؟ غترجع لي اس 2 ماجيسكول. غنقول له هنا سترينغ نسميها اس 2 ام، هي اس 2 ماجيسكول. قلت له اس 2 رجعها لي ماجيسكول، وفين يحطها لي؟ يعني اس 2 شنو فيها؟ عالي، ملي تولي ماجيسكول دونك اس 2 ام غتكون فيها عالي اون ماجيسكول. غنقول له 600 هكا، غنقول له upper case، غنقول له upper case هكا ايكال، ونقول له زائد اس 2 ام، اس 2 ام. دونك دابا اس 2 ام شنو خاصو يكون فيها؟ عالي ماجيسكول. دونك هي عالي ماجيسكول. يعني الا كانت شي شين وبغيت نحولها لماجيسكول كنخدم لا فونكسيون ياش upper case. بغيت غنقول له string دابا اس، دابا اس 2 ام شنو هي؟ راها ماجيسكول. غنقول له اس ام كتساوي اس 2 ام اللي هي راه شين ماجيسكول بوان تو، ها هي اوكي. غنقول له رجعها لي مينيسكول، غنقول له اس 2 ام رجعها مينيسكول، وفين يحطها؟ يحطها في اس ام. يعني اس ام شنو فيها؟ فيها اس 2 ام اللي هي عالي ماجيسكول، عالي ماجيسكول، قلت له حولها لي لمينيسكول وحطها لي في اس ام. دونك اس ام غتكون فيها عالي مينيسكول. غنقول له سيستيم هكا، ندير له 600 كونترول اسباس. الا عطانا شي ايرور دونك نمشي كونترول اس، ندير له 600 وعاد ندير له دابا لور كيس ايكال، وحنا حداها اس ام. حداها ندير له بلوس باش يكونكاتين اكزيكوتي. اوكي دونك ها هو عطاني عالي. يعني سو لا كيس كتحول لي اون شين اللي هي ماجيسكول لمينيسكول. عندنا واحد لا فونكسيون مهمه في لا كلاس سترينغ، هي غنقول له if لا فونكسيون اللي هي contains، بمعنى انا عندي دابا هنايا اس سي اش ان فيها بونجور، غنقول له بوليان تيب ديالو شنو تيكون؟ فغي ولا فولس؟ حتى هذا تيب كاين بوليان. غنقول له ار ايكال ا سي اش 2 سي اش 1 بوان كونتينز. كنقول له واش سي اش 1 فيه هاد لا شين هادي فيه، غنقول له واش سي اش 1 فيه جور، اسكو سي اش 1 كونتينز جور. فهاد الحاله هادي لا فالور ديال ار يا اما غتكون ترو ولا فولز، ولكن سي اش 1 واش فيه بونجور؟ المو سي اش 1 اللي هو ديجا سي اش 1 شحال هي بونجور، وبونجور راه فيها جور. دونك ملي تقول له سي اش 1 تحتوي على جور، سي اش 1 تحتوي على جور، دونك لا فالور ديال ار في هذه الحاله غتكون كتساوي ترو. غنقول له 600 هكا، وندير له هنا contains باش نشوفوا شنو يعطينا هكا ايكال، وندير له بلس ار ونيكزيكوت. دونك عطاني ترو. سيبوزون مشيت بدلت جور درت لها دي اس، واش سي اش 1 فيها دي اس؟ شوفوا فوز ما فيهاش. دونك هذه فونكسيون كتقول لي واش لا شين فيها نوتر شين. سيبوزون بغيت نكومباري دو شين، افضل طريقه هي if باغ اكزومبل انا بغيت نكومباري اس 2 مع، غنقول له if اس 2 بوان، ماشي if اس 2، غنقول له بوليان هكا بوليان، غنقول له r2 ايكال s2 بوان equals. هي لا فونكسيون كتمكنني نكومباري اكواز، معاش باغي نكومباري اس 2 شحال فيها اس 2؟ اس 2 فيها عالي، غنكومباريها مع عالي هكا. قلت له كومباري اس 2 مع عالي. دونك دابا الا كانت اس 2
كتساوي عالي غيعطيني ترو. الا كانت اس 2 ديفيرون دو عالي غيعطيني فولس. غنديرلو سيسو هكا، غنقولو equals égal concaténé avec R2. exécute. donc شنو عطاني ترو. غنبدل هاد عالي ب compétence. غنقول له comparer S2 avec compétence. شوفوا شنو عطاني false. عالي S2 ما كتساويش compétence. اجي نبدلو غير الحرف الاول، غنقول له عالي هكا ا ماجيسكول، وهذا هادي فيها عالي مينيسكول، ولكن غنقارنها مع عالي بالحرف الاول ماجيسكول. شنو عطاني فولس. وما يعطيني هو ايغاليتي حتى يكونوا الا كان كلشي مينيسكول كلشي مينيسكول، ماشي الا كان الحرف الاول واحد ماجيسكول غيعتبرها ماشي نفس لاشي. دونك يكومباري حرف بحرف. Donc, on a char at, index of, to uppercase, to lowercase, la concaténation. On a fonction d'arrêt, il y a concat, كنخدموهاش بزاف، غنطرقوا عليها حتى هي باش نعرفوا concat. حنا كنكونكاتينيو باش كنقول له زيد لي هادي على هادي باش باستعمال بلس، مي ممكن نقول له هكا، نقول له char، نقول له نسمي شان سي كتساوي بونجور، وهنا فيرغول CC1 كتساوي علي فيرغول CC3 CC2. هاو عندي غنقول له CC. علاش عطاني هنا هاد التسطير هذا؟ هادي راه ماشي شار، راهم سترينغ. دابا هادي راه اون شين كاركتر، هاي سترينغ. غنقول له CC بوين كونكات. ها هي كونكات نشوفو شنو عاد ديرنا كونكات. بحال اللي كنقول له concaténer CC avec quoi؟ avec CC1. غنقول له الريزولطا حطها لي فين؟ في CC2. قلت له CC زيد عليها CC1 وحطها لي في CC2. دونك غنمشي نقول له سيسو، ها هي، ونقول له CC2. نشوفو شنو يعطيني. هاكا عطاني بونجور عاد. تصور بغيت نقول له زيدني اسباس باستعمال هاد كونكات، يعني كان بامكاني نديرلو بلس، وكانت تخدمنا سي سي زائد سي سي ان خدامه، ولكن حنا بغينا باستعمال كونكات نزيدو سي سي مور سي سي، غنقولو زيد على سي سي اسباس. دونك دابا شنو ولات عندي؟ دابا سي سي دو شنو فيها؟ هي سي سي. شكون هي سي سي؟ يا بونجور وحدها اسباس. المره الجايه غنقول سي سي دو كتساوي سي سي دو اللي هي بونجور وحدها اسباس بوان كونكات. بونجور دا اسباس كونكاتينيها مع سي سي ان. هاي غنديرلو بوان فيرغول، بمعنى قلت له كونكاتيني اسيدي سي سي 2 مع سي سي 1، حطها ليه هنا. موراها قلت له افيشي سي سي 2. اكزيكوتي بونجور كوا عالي ودار لي اسباس. علاش؟ سي سي زدتي عليها اسباس وحطيتيها في سي سي 2، يعني سي سي 2 شنو ولا فيها؟ بونجور حداها اسباس. دابا قلنا له بونجور وحدها اسباس زيد عليها سي سي 1 اللي هي عالي، دونك غتولي بونجور وحدها اسباس حدا عالي، حطيناها فين؟ في سي سي 2، et après affichينا سي سي 2، وهي عطاتنا ريزولطا كيما هي. السلام عليكم.